نحن نتحدث عن نهاية العالم هنا، ولا أعرف كيف أصف الوضع. ليست جملة من المستقبل ولا حتى من وسط حرب طاحنة، بل هي كلمات قالها رجل إطفاء في اليونان وهو يحاول إخماد أحد حرائق الغابات التي ابتلعت آلاف الهكتارات في بلاده وحول العالم. لم يعرف كيف يصف الوضع، لكنه صدق بأننا نتحدث عن نهاية العالم، فالكوكب لم يعد يحتمل المزيد. حرائق، فيضانات، جفاف وكوارث لا تتوقف. الطبيعة لم تعد بوضعها الطبيعي، والإنسان المتهم الأول. وكما تقول الرواية، فإن الإنسان هو أخطر مخلوق على وجه البسيطة، وما يفعله يوما بعد يوم في الكوكب يؤكد ذلك. الطبيعة تعلن غضبها على البشر. هذا وثائقي ستاب نيوز، والذي سنروي لك فيه كل ما تود معرفته عن ارتفاع درجات الحرارة في العالم، ولماذا تزداد الكوارث يوما بعد يوم. قبل ذلك لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لنبدأ الحديث بعدها. تحولت لمشاهد عادية وروتينية. الحرائق تأكل الأخضر واليابس، ويوليو من العام 2022 كان حافلا بالنيران. 3 قارات كانت على الموعد مع النار والاستغاثات، ففي القارة السمراء كان المشهد مرعبا. المغرب كان على موعد مع حرائق اجتاحت الأقاليم الشمالية، والتي أدت في النهاية إلى اختفاء ما يقارب من 9000 هكتار من الغابات، وشردت في ذات الوقت آلاف الأشخاص من منازلهم. أما أوروبا فقد سجلت درجات الحرارة الأعلى، والتي أدت بدورها لاشتعال عشرات الحرائق. ففي بلاد الشانزليزيه فرنسا اشتعلت حرائق الغابات في منطقة جنوب غرب لاجيغوند، مما أدى لحرق ما يقارب من 47,700 فدان، وأجلي بسببها أكثر من 34,000 شخص. كما نشب حريقان جنوب غربي البلاد، والتي بدورها أحرقت 21,000 هكتار من الأراضي. تمت السيطرة على كل الحرائق، لكنها حصدت الكثير من الخسائر. وفي اليونان ومنذ أواسط شهر يوليو تعيش البلاد مع موعد شبه يومي مع الحرائق، خصوصا في محيط العاصمة أثينا، وكان أشدها في الغابات الجبلية بجزيرة ليسبوس، ولا يعرف حتى الآن حجم الخسائر. أما إيطاليا فقد اندلع حريق شمال شرق البلاد وأحرق أكثر من 5,000 فدان، وفي وسط البلاد دمر حريق آخر أكثر من 1,600 فدان. البرتغال وإسبانيا كانت فيها الحرائق الأشد قساوة، ففي البرتغال دمرت الحرائق أكثر من 47,000 فدان شمال البلاد، بالإضافة لاحتراق أكثر من 7,000 فدان في مناطق الوسط. أما إسبانيا وحدها فقد شهدت أكثر من 30 حريقا خلال ذات الفترة، وتحولت العديد من المناطق إلى كتلة من اللهب. وحتى اليوم لا توجد أرقام دقيقة لمساحة الأراضي التي ابتلعتها النيران، لكنها من المؤكد أنها تقدر بعشرات الآلاف من الهكتارات. وفي تركيا تكرر المشهد، وتحديدا في محافظة موغلا، حيث دمرت أراضي مغطاة بغابة بمساحة 1,800 فدان، وأجلي بسبب ذلك الحريق 3,530 شخصا. وعلى الجانب الآخر من الكوكب كانت الحرائق تفعل فعلتها، ففي كندا شهدت مقاطعة كولومبيا حريقا أجبر سكان المنطقة على ترك منازلهم بعدما أحرق 840 هكتارا من الأراضي. والولايات المتحدة الأمريكية من جهتها عانت الويلات، حيث اندلع حريق في منتزه يوسيميتي بكاليفورنيا، والذي يعتبر موطنا لأشجار السكويا العملاقة، ليدمر أكثر من 1,500 هكتار. كما شهدت ولاية نيو مكسيكو حريقين دمر أكثر من 341 فدان. أغلب تلك الحرائق التي ذكرناها قد تكون حتى اليوم مشتعلة، والسبب أن الحرارة ترتفع أكثر وأكثر، ولا يملك أحد الحل حتى الآن.
ذلك كان جزءا من حديث طويل سنكمله الآن، لكنه شاهدا على ما يحدث في الكوكب كله. في مايو من العام 2018 قال مركز لمراقبة الأرصاد الجوية في ولاية هاواي الأمريكية أن الكوكب يعيش أسوأ أحواله منذ أكثر من 800 ألف سنة، حيث أن غاز ثاني أكسيد الكربون وصل لمستويات قياسية وتاريخية، إذ تجاوز 410 أجزاء بالمليون، وهي أعلى نسبة يتم تسجيلها على كوكب الأرض منذ 800 ألف عام، ما يعني باختصار أن التلوث بات مصدر تهديد حقيقي للبشرية. في الحقيقة هذا ما كان يتخوف منه العلماء قبل سنين طويلة، أي التغيير المناخي، لكنه اليوم بات واقعا حقيقيا يعيشه الكوكب. ارتفاع شديد في درجات الحرارة، هطول للأمطار بغزارة بأوقات متفرقة، وارتفاع منسوب المياه في البحار والمحيطات، كلها تشير وتؤكد حدوث التغيير المناخي في العالم الذي سببه البشر أنفسهم. فارتفاع درجات الحرارة وكل المشاكل في النظام البيئي لم تأتي من العدم أو الفراغ، بل كان وراءها العديد من الأسباب التي لعب فيها البشر دورا رئيسيا. أولها التضخم السكاني الذي شهده الكوكب بشكل عام، ففي العام 1900 قدرت الأرقام عدد سكان الأرض ب1,700 مليون نسمة، أما اليوم فنحن نتحدث عن 7,753 مليون نسمة تعيش على الكوكب، تستخدم المواصلات يوميا وتبحث عن الطاقة في العمل والحياة اليومية. فكيف سيكون شكل الكوكب يا صديقي؟ باختصار، البشر هم من يدمرون الطبيعة وهم من سيدمرون الكوكب. وكما قلنا في البداية، الإنسان أخطر كائن على وجه الأرض، فالمصنع الذي تعمل به والكهرباء التي تشغلها وحتى الهاتف الذي تستخدمه عشرات المرات في اليوم كلها شريكة في التلوث الذي يشهده العالم. والأخطر من ذلك أن القادم لا يمكن أن يكون فقط غضبا للطبيعة، فقد تشتعل نزاعات وحروب على الموارد التي ستبدأ بالنفاد. المشكلة لا تكمن في حرارة ترتفع فقط أو مياه تغرق شاطئا أو جزيرة، بل في صراع على الغذاء قد ينتج عن تغير المناخ في العالم كله. فكلما ارتفعت الحرارة وازداد الجفاف وغرقت الأراضي الزراعية، بات الأمن الغذائي للعالم في ورطة ومشكلة أكبر. ولذلك دعنا نقول لك كيف أن البشر، ما يعني أنا وأنت وغيرنا، نهدد الكوكب كله. قصة انهيار النظام البيئي للكوكب بدأت منذ أن اكتشف الإنسان الفحم وحوله بشكل مباشر لمصدر للطاقة ولتشغيل كل شيء على وجه البسيطة، لكن بعد ذلك كان على موعد مع اكتشاف أكثر خطورة على البيئة، ألا وهو الوقود الأحفوري الذي تحول للمصدر الأول للطاقة. الوقود الأحفوري جلب معه الثورة الصناعية التي زادت من كميات الحرق للوقود، ما أدى بشكل مباشر لتراكم غاز ثاني أكسيد الكربون في الجو. ومع مرور الأيام كانت تزداد المعامل ويزداد معها كميات الحرق من الوقود. فاليوم وحسب إحصائيات العام 2019 فإن الصين لوحدها تطلق 10,065 مليون طن من انبعاثات الكربون، تليها الولايات المتحدة ب5,416 مليون طن، ثم الهند ب2,654 مليون طن، ثم روسيا ب1,711 مليون طن، كلها من المصانع ومحارق النفط المشتعلة. كما أن الإنسان الذي أراد أن ينتقل إلى الحضارة المزدهرة كان فاعلا قويا في خنق رئة الكوكب. فمع انتقال البشر من الأرياف والقرى للمدن كان العالم يتجه بشكل مباشر لاقتلاع الأشجار أو حرقها، فحتى اليوم تتم إزالة آلاف الهكتارات الزراعية بهدف إنشاء المباني العملاقة وتدشين المدن الجديدة.
إذ أن الأشجار تسحب غاز ثاني أكسيد الكربون خلال عملية التركيب الضوئي، لكن في حال اقتلاعها فإنها تطلق كل تلك الانبعاثات التي بدورها تتراكم في الغلاف الجوي. يضاف لذلك أنها تلعب دورا محوريا في معدل هطول الأمطار، حيث تمنع حدوث الفيضانات والجفاف بشكل عام. ومن جديد سنعود إلى عدد البشر الذي تضخم بشكل هائل، والذي بدوره جلب معه مليارات الأطنان من النفايات التي يعجز البشر عن التخلص منها بشكل يومي، وغالبا ما يكون الحل بحرقها في مكبات النفايات. فوفق الأرقام فإن العالم يحرق نحو 40% من النفايات، والتي بدورها تطلق عشرات المواد السامة في الأجواء، خصوصا أن أغلب النفايات ناتجة عن مواد صناعية وليست طبيعية. كل تلك العوامل تؤدي في النهاية لارتفاع درجة حرارة الكوكب، والتي تنعكس بدورها على العديد من الأمور. فمع ارتفاع درجات الحرارة يزداد ذوبان الجليد في القطبين المتجمدين، وهذا يؤدي لارتفاع منسوب مياه البحار، ما يعني غرق مساحة من اليابسة التي هي في الواقع أقل من مساحة المياه في العالم. ومن جانب آخر كثرة الأمطار الغزيرة التي تؤدي للفيضانات، والتي بطبيعة الحال لا تحمل الخير للأراضي الزراعية ولا حتى المناطق السكنية، حيث تجرف معها كل ما يأتي أمامها. جزيرة جرينلاند العملاقة فقدت ما بين أعوام 1993 و 2016 286 مليار طن من الجليد سنوياً، فيما فقدت القارة القطبية الجنوبية نحو 127 مليار طن من الجليد سنوياً خلال ذات الفترة. كما أن المحيطات في الكوكب امتصت الكثير من الحرارة، ما أدى لزيادة الحموضة فيها بنحو 30% منذ انطلاق الثورة الصناعية. ولكن هل العالم نام واستفاق على تلك الكارثة؟ أم أنها مشكلة قديمة متجددة منذ عشرات السنوات ولا يلتفت لها أحد أبدا؟ في الحقيقة هي مشكلة قديمة للغاية، فمنذ بداية القرن 21 وجميع الدراسات تحذر من التغيير المناخي وارتفاع درجة حرارة الكوكب أو الاحترار العالمي، لكن كل تلك التحذيرات والتنبيهات لم تؤخذ على محمل الجد إلا في آخر السنوات، وذلك كون أن العالم في الواقع وقبل عشرات السنوات كان منشغلا في صراع طويل لا يتوقف على الموارد مثل النفط والغاز وغيره، ما جعل مسألة التغيير المناخي مسألة ثانوية أو حتى مهملة، والهدف الأهم الوصول للموارد. ففي العام 2004 كانت بداية صدور الدراسات التحذيرية للعالم، حيث كشفت دراسة دولية أن ارتفاع حرارة الأرض قد يتسبب في إبادة ربع أنواع الكائنات الحية من نبات وحيوان على سطح الأرض، ويضر مليارات البشر بحلول عام 2050، فيما سيمثل واحدا من أكبر نوبات الاندثار الجماعي منذ انقراض الديناصورات. وقالت الدراسة أن الانبعاثات الناجمة عن عوادم السيارات والمصانع يمكن أن ترفع الحرارة مع نهاية القرن إلى مستويات لم تشهدها الأرض في فترة تتراوح بين 1,030 مليون سنة، مما يشكل تهديدا للعديد من المحميات. كما دعت بشكل صريح إلى الاستعانة بتكنولوجيا جديدة ونظيفة لتوليد الطاقة بدلا من الوقود الأحفوري. اليوم تواجه القارة الأوروبية على وجه الخصوص موجة حر وصفت بالقاتلة على القارة، فكما تصف الصحف الغربية فإن العاصمة البريطانية لندن تحولت من مدينة الضباب إلى مدينة الشمس، وذلك بتسجيلها درجات حرارة تاريخية ولم يسبق لها مثيل في القارة بالكامل، ما دفع الحكومة لإعلان حالة الطوارئ والتوصية بعدم السفر، حيث سجلت بعض مناطق بريطانيا درجات حرارة اقتربت من 40 درجة، وهو رقم لم يسجل في بريطانيا منذ نصف قرن. وذات الأمر
في بقية الدول الأوروبية مثل فرنسا والبرتغال وإسبانيا وإيطاليا، الذين بدورهم رفعوا من مستوى الإنذار إلى الأحمر. ارتفاع الحرارة الذي لم يكن مفاجئا للعلماء والمراقبين دفعهم لإعلان تاريخي يقول أن أوروبا تدخل فعليا مرحلة جديدة تودع فيها الأجواء الباردة وتدخل الأجواء الحارة للغاية. لكن المصيبة في أوروبا أن العديد من الدول ليست قادرة على تحمل موجات الحر الطويلة تلك، ما قد يؤدي لوفيات بالآلاف بالإضافة لتدمير آلاف الهكتارات الزراعية بشكل كلي، حيث يصف الخبراء تلك الموجات بالقاتلة على الدول الأوروبية والخطيرة للغاية خصوصاً على كبار السن، حيث تعتبر درجات الحرارة المرتفعة من أكثر أسباب الوفيات في القارة. ففي العام 2020 توفي في بريطانيا 2500 شخص، وذلك بسبب موجة حر اجتاحت البلاد لعدة أيام، وفي الواقع لم تصل درجاتها لما وصلت إليه اليوم. كما تشير لجنة التغير المناخي في بريطانيا إلى أن البلاد غير قادرة على تحمل تلك الموجات أبداً، فحتى البيوت فيها مصممة لتحمل البرد الشديد خلال أغلب أوقات العام، وتتوفر فيها التدفئة اللازمة خلال الشتاء، لكنها لا توفر أي مقومات لمواجهة ارتفاع درجات الحرارة. وحتى البنية التحتية للبلاد لن تكون قادرة على التحمل، حيث أعلن وزير النقل البريطاني في وقت سابق أن خطوط النقل بمختلف أنواعها قد تكون مجبرة على التوقف في أي وقت، وذلك كونها غير مصممة لتحمل تلك الدرجات من الحرارة. فحتى الأسفلت الذي يمتد على الطرق السريعة والفرعية فهو معرض للذوبان في تلك الدرجات، كما أن شبكات الأنفاق للسيارات والقطارات لا تمتلك التهوية الكافية للتحمل، ما قد يجبر الدولة على إيقافها خوفاً من وقوع أي حوادث. ما يحدث في بريطانيا من تحذيرات ومخاوف على حياة المواطنين ينطبق على بقية الدول الأوروبية خصوصاً البرتغال وفرنسا. يضاف لذلك أن موجة الحر تلك واستمرار ارتفاع درجات الحرارة في الكوكب سيؤدي في النهاية لمنع زراعة ملايين الهكتارات في القارة، وهو ما يعني وجود أزمة غذاء في القارة الأوروبية بالكامل وتهديداً وجودياً لسكانها والحياة فيها بشكل عام. الاحترار العالمي لا يهدد أوروبا فقط بل العالم كله، لكنه اليوم يضرب أوروبا على وجه الخصوص. ففي الشرق الأوسط تحذر الدراسات منذ سنين من جفاف سيضرب سوريا والعراق على وجه الخصوص، وسيؤدي في النهاية لانعدام الزراعة فيها. عديد السيناريوهات تطرح اليوم ويتم الحديث عنها، لكن أسوأها وفق ما قالت الأمم المتحدة في تقرير سابق لها يقول أنه بحلول العام 2100 سترتفع درجات الحرارة العالمية 4.4 درجة مئوية في المتوسط، وحينها يمكن القول أن كوكب الأرض لن يكون صالحا للعيش تقريبا. وهنا نصل للنقطة التي يبحث عنها الجميع: ما هو الحل؟ كما كان البشر هم السبب، فهم يملكون بأيديهم الحل لتلك المعضلة العالمية. باختصار، يقع على عاتق البشرية اليوم الكثير من العمل لإنقاذ الكوكب، حيث عليهم التخلص من كميات هائلة من غاز ثاني أكسيد الكربون المنبعث في الهواء منذ سنين، وذلك من خلال رفع كميات المساحات الخضراء في العالم وخصوصا الغابات، أو على الأقل تعويض ما تم حرقه أو اقتلاعه في السنوات الأخيرة. وثانياً، إيجاد بديل مناسب للوقود الأحفوري الذي تكمن كل المشكلة فيه تقريباً، حيث يرى الخبراء أن الاعتماد على موارد الطاقة المتجددة مثل الشمس والهواء والماء يمكن أن يكون بديلاً مناسباً ودائماً عن الوقود الأحفوري الذي يسبب الكثير من الضرر، أو حتى حلاً جزئياً للتخفيف من استخدام الوقود في الصناعات وتوليد الطاقة.
يضاف لذلك ضرورة إيجاد طرق مناسبة للتخلص من النفايات وإنعاش الحياة البحرية والحيوانية بشكل حقيقي، والمحافظة على عدم انقراض المزيد من الكائنات الحية. باختصار، الكوكب في خطر، وأمامه سنوات من القلق، والتي ستكون فيها البشرية كلها على المحك، فإما الإنقاذ والحل، وإما الفناء والمزيد من المعاناة.